بسم الله الرحمن الرحيم. قناة أبو جود الدعوية تقدم. طيب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله. وعلى قول أهل جدة مرحبا. وأنا من أهل جدة، من أخوياكم. يا رب، أنا ما أبغى أكثر، وخير الكلام ما قل ودل. لكن نسأل أنفسنا، لبس وفلة وناسة وسيارة وحبيبة وعشيقة، طيب وبعدين جبناها كلها، وبعدين تبغون نكون من يوم يقول النبي صلى الله عليه وسلم لهم الدنيا ولنا الآخرة؟ ترى الله يعطي، الله يعطيك شاليه، ويعطيك سيارة، ويعطيك بنت، ويعطيك اللي تبيه. الكافر ما عنده سيارة، ما عنده فلة، ما عنده وناسة، ما عنده عايش جو خمر سكر نكر، ما حد حتى ينصحه، هو كافر. احنا هنا على الأقل في أحد يجي يقول أصحى صح يا عبدي يا الربع، ترى الناس راكبين فلة وناسة عايشين جوهم، بس جو ثاني غير الجو اللي انت عايشه أنا وانت. احنا عايشين سعادة وقتية، وبعدها تقلب هم ونكد، ونفكرها سعادة. نرقص دي جي، استاجر لي شاليه، جمع الشباب، فل استانس، عيش جوك، وبعدين طفش. حتى صار الحين يغنون طفش راحت حياتي كلها هم وطفش، صح؟ ما نسمعها، ما نشغلها. حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا، مثل ما قالها عمر بن الخطاب: وزنوا أعمالكم قبل أن توزن، فاليوم عمل بلا حساب. اليوم اليوم أسكر، أدشر، صل، صوم، سوي اللي تبيه. لكن غدا وإيش؟ غدا وإيش هو يا الربع؟ حساب بلا عمل. خلاص وقف. لا تفكرون اني انا اللي جالس اتكلم الحين عشان نقول لكم صورة او نقول لكم تجربة. انا بالعكس في تجارب ما احب اذكرها، لانكم انتم كل واحد يعرف ايش سوى في حياته. لكن فكر، الى متى الانسان بيجلس على الحال هذا؟ الى متى الضيق، الهم، النكد اللي عايشين فيه؟ جلسنا في رومات، جربنا كل شيء، لقينا الطريق مسدود. ما هو لقينا مسدود كذا، مسدود من داخلنا. كلنا ندور على السعادة، كلنا ندور على الفلة، كلنا ندور على الوناسة. وصية أقولها لكم يا الربع، تبغى الله يرحمك برحمته، اللي ما قبل يد أبوه وأمه، حتى لو أبوك زعلان منك يروح يقبلها اليوم. اللي ما عمره قبل يد أمه وأبوه رجله يروح يسلم في رجل أبوه وأمه. هم أولى إني أخضع لهم، مثل ما قال الله: واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. روح لأمك وروح لأبوك، سلم في يده، سلم في راسه، اعتبر نفسك مقصر معه، حتى لو انك بار فيه مقصر. ترى هذا هو طريق السعادة. والله انه هذا هو طريق السعادة، لأن الله عز وجل قال: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه
وبالوالدين إحسانا. الله يقول وقضى ربك، قضاه في الكتاب ونشروا في عالمنا اللي احنا نشوفه، العبادة مقرونة بآباك وأمك ولو كانوا كافرين، تحسن إليهم. وشوف ربي والله هو اللي ينفعك، والله هو اللي يهديك، والله هو اللي يصلحك. عارفين ليش؟ لأن ما في أحد في الدنيا يحبك قد أبوك وأمك، وإذا دعالك دعالك من هنا من قلب. صلى الله عليه وسلم.